لبناني ابو شامة. بحبك بريش ابو الليف ومع ابو الليف وعشقتك شيراز السودانية. يا حبيبي يا شيراز فهمت المسار عريش عبيبا. تحية لا سوري شمين شيراز السودانية سودانية. تحية لسودان يا جماعة. الله حيوك. رحمة ارفعي راسك ولا تبكين يا بنت العراق بالصابر وغني لمحمد سمحتك. غني لي سمحتك. ليش عملت لها هذه؟ تحية للعراق. ان شاء الله الله يصبركم زيادة قد ما صبرتوا يا رب و الله امين يا رب ويفرجها بوجهكم يا رب وترتاحوا. امين والله واقف معكم يا رب ان شاء الله يا رب. ما راح ابكي بس انا اذا بكيت يعني بهاي المرحلة الجاية راح ابكي على فراقهم لانه احبهم. بس اغني له شغلي ليش سامحته؟ ما سامحته يعني من الاول بس مو غصبا عنك. مش بكفي؟ لا مو غصبا عنك. لا غصبا عني. يلا سامحتك سامحتك كتير سامحتك بقلبي الكبير ومش غصبا عني ولا ضعفي مني ولكن أحب بضمير سامحتك كتير نصيف. راح استغل وجودك بالأكاديمية وراح أروح الليلة أطلب بيتزا. لا ارجع اراد نصيف. راح استغل وجودك بالاكاديميه وراح اروح الليله اطلب بيت زينة. لا شيء زينة ثبتك هون بلبنان. زينة بلبنان ما راح تقدر تروح لها. هيك لبناني هو ما راح يضطر يروح. الله يكون معك يعني هو الله يكون معك ويعني شدي لك ان شاء الله الف مبروك. اذا قبلت مزوز. لا ارجع اقرا نصيف. راح استغل وجودك بالاكاديميه وراح اروح الليله اطلب بيت زينة. لا شيء زينة ما ثبتك هون بلبنان. زينة بلبنان ما راح تقدر تروح لها. هيك لبناني هو ما راح يضطر يروح. الله يكون معك يعني هو الله يكون معك ويعني شدي لك ان شاء الله الف مبروك. إذا قبلت أم الزوز ما رح تقبل أكيد. ما بعرف منك. لا بس أنا ما بتخيل يعني بكل تواضع طبعا بس يعني تحية لأم الزوز. تحية لك. وتحية لزينة عن جد أعمل معروف. خلينا نزيدك زينة بخصوص إني قلت تحية لأم الزوز محمد رمضان هل يمكن ما راح ارد عليك بقى ما راح انا مصاب ان شاء الله. محمد رمضان هل ممكن توعدني انك تاتي زياره للسودان وتعمل حفله؟ اول شيء هذا شرف لي ان شاء الله يا رب. هذا شرف لي وحياه الله تعمل حفله لانه اهل السودان بيحبوك وفداك كلهم وبعد الشر عنهم حياتاتي جميعا وانا بحبكم انت ورحمه مهاد السودان حبيبه قلبي يا مهاد السودان. شرف لنا هذا الموسم نغني عندكم. احنا كمان بنحبكم. بموت فيك انا حياتي. الله يرضى عليك. ميرسي. شكرا.